السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى يكون كلشي مزيان وبخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناة لالا فاتي. اليوم ان شاء الله جيت باش نوجدكم واحد الوصفة. سي ان غاتو، واحد الكاطو، سي ان ديسير اوسي، سي ان ديسير غاتو. سي لا بافاروار، سي ان بافاروار او فramboise و شوكولا بلون. اول حاجة غادي نبداو بها كنوجدو لا داكواز. لا داكواز كنحتاجو جوج بيضات، 80 غرام ديال السكر سنيدة، 80 غرام ديال اللوز مطحون، و50 غرام ديال الزبدة مذوبة. خصها تكون الزبدة مذوبة 50 غرام. نبداو نوجدو لا داكواز. ناخدو واحد الصلادي، نديرو البيض بعدا، ونديرو السكر، ونبلونشيو، يعني سان بلونشيسمون، نبلونشيو نخلطوه السكر والبيض، ونزيدو اللوز. فوالا. إذا كان عندكم ميم يكون عندكم لا بودغ دو نوازيت ديروها عاوتاني حتى هي إذا بغيتو، يعني ديرو مثلا 25 غرام هكا، وديرو اللي بقى ديروه في ديال اللوز مطحون. نديرو الزبدة ونخلطوهم شوية، ما محتاجينش بزاف ديال التخلط، شوية نخلطوهم. فوالا، بلونشيسمون، نخلطوهم هكا. ونجيبو واحد البلا ديالنا، يكون عندنا بلا سيركل بحال اللي عندي انا هكا مثلا، كما كتشوفوا عندي سي ان سيركل رون مدور. ديجا الفران درتو يسخن 180 درجة، راه الفران خصو يكون سخون، مخصوش يكون الفران ديروها شوف فخوا. واخا تخرج على الجناب ماشي مشكل، بحال هكا، واذا خرجتكم على الجناب شويه ماشي مشكل. هكا نديروه في الفران 20 دقيقة، 180 درجة، شالوغ طونون. نرجعو كيما هكا، نخليو الكاطو ديالنا يطيب، وندوزو نوجدو لاموس والشوكولا. لاموس والشوكولا اول حاجه غادي نبداو بها، نبداو نوجدو كريم اونغليز. يعني تقدروا ديروا كريم اونغليز بحال اللي درنا موالفين كنديروا، يعني بالصفار ديال البيض ديروا الحليب، شويه د لا كريم، اكسترا د فاني ولا. فهمتي؟ انا لا، ما نديرش هكا، غادي ندير نعمل 3 ديال البيضات مكمولين، 3 د البيضات مكمولين. قبل ما نعمل هكا غادي ندير الحليب يسخن. الحليب عندي 20 سيليلتر ديال الحليب، يعني 200 غرام، ونخليه حتى يغلى. و بوغ لا موس شوكولا اللي خصنا 3 ديال البيضات، 40 غرام ديال السكر، كما قلت لكم 20 سيليلتر ديال الحليب، خصنا 2 ورقات ديال الجيلاتين، و 170 غرام ديال الشوكولا بيضاء. وغادي نحتاجو من بعد، غادي نحتاجو 20 سيليلتر ديال لا كريم، الكريم السائلة، تكون 30%، يعني الماتيغ غرا ديالها تكون 30%، 30%. نديرو البيض، هرسنا البيض، انا درت البيض مكمولين كما قلت لكم. غندير السكر وغادي نبلونشيهم. هاد العملية هادي كتسمى بلونشيسمون، انا غنبلونشيهم
وعندي الحليب ديالي راه ديجا كيغلى، حتى يغلى نخلطوهم. ما تنساوش راه درت جيلاتين درتهم في الماء، راه ديك الورقات ديال الجيلاتين درتهم في الماء. ها الحليب ديالنا غلا، غادي نزيدهم على البيض والسكر، غادي نخلط شويه ونرجعهم للكاسرونه. ديك الكاسرونه نيت نردهم فيها ونديرهم فوق العافيه، وتكون العافيه مهيله، ما تكونش العافيه قويه باش لانها تلصق لكم تحرق. نردوها كاملين الكاسرونه نديروها فوق العافيه، العافيه تكون مهيله، ونبقاو حادين عليها، زعما نبقاو نخلطوها، مخصناش نغفلو عليها، نخلطوها هكا لحسن تكون عندكم واحد المغروفه بحال هكا ديال اللوح، ونخلطوها. ها هي تبان لكم بدات كتقصح، ها هي قصحت، ماشي قصحت بزاف ولكن لا التكستور ديالها ولات ثقيله. وباش تعرفوا لا كريم ديالكم مزيانه بحال اللي قلت لكم، كديروا هكا وديروها نطخي واحد الشرطه هكا، اذا تشرك ديك الخط هذاك تشرك يعني لا كريم ديالكم مازال خصها طيب، اذا ما تشركش بقى هيدا يعني لا كريم ديالكم راه مزيانه هكا مليحه. ندير الشوكولا في لا كريم ديالي ونخلطها حتى تذوب. غادي نذوبوها هكا. الكاطو ديالي ها هو وجد، الفران ديالنا راه سونا، دابا خصنا نخرجوه. فوالا، ها نتوما كتشوفوا كيفاش ها هو السمك ديالها، ما كيكونش السمك كبير بزاف ولكن شويه. المهم نخليوها تبرد، نخليو الكاطو ديالنا تبرد، نرجعو لعند الشوكولا. ها هي دابت الشوكولا ديالنا، نزيدو عليها جيلاتين، من نحيدوه من الماء ونعصروه مزيان، ما خصوش يبقى فيه الماء، يتعصر مزيان، ونديروه في لاكريم ديالنا ونخليوها ونخليوها تبرد حتى هي. يعني خصنا هادشي اللي درنا ديال لاكريم اونغليز، مي انا درت البيض مكمول تقدروا، ولكن كريم اونغليز ديروا فيها مثلا غير الصفر. خليتهم يبردوا، دابا ندوزو نوجدو اون كريم شونتي. كريم شونتي عندنا محتاجين غير لا كريم ليكيد ولكن تكون بارده، متكونش سخونه، تكون فريمون بارده. نديروها الدور في الروبو، نديرها في الروبو الدور، من بعد غادي نزيدها ديال السكر كلاص. المهم طلعناها، ها هي خرج، ها هي دابا نخلطها مع ديك الشوكولا بيضاء. الشوكولا بيضاء هذيك اللي وجدناها مع لا كريم اونغليز، كما كتشوفوا معايا. غادي نخلط سي موس وشوكولا بلون. فوالا، الموس ديالنا موجوده. دابا نجيبو الكاطو اللي عندنا تما اللي وجدناه، ديك الكاطو راه برد. غادي نديرو لاموس ديالنا هي الاولى. فوالا نفيتو لاموس ديالنا هنايا، لاموس الشوكولا. صدقوني اخوتي ضروري تجربوها، جربوا هاد لاغوسيط هادي وتعجبكم بزاف، غتعجبكم، متاكد غادي تعجبكم. المهم ايطاليو دابا لاموس ديالنا فوق الكاطو في الجناب، نحاولوا نيطاليوها كامله. غادي نخليوها ترتاح في الفريغو جوج سوايع، تخليوها تشد مزيان وفي فريغو جوج ساعات.
دابا غادي نوجدو لاموس دو فرومبواز، يعني لاموس دو توت. توت محتاجين 300 غرام ديال الفرومبواز، محتاجين 3 ديال الورقات ديال الجيلاتين، 3، محتاجين 80 غرام ديال السكر، ومحتاجين اوسي 20 سيليلتر ديال لا كريم ليكيد، يعني 200 غرام د لا كريم، 20 سيليلتر صافي 200 غرام. نديرو طحنا الفرومبواز ديالنا ونديروه في كاسرونة يسخن، نزيدو عليه السكر ونخليوه يذوب ويسخن مزيان. ها هو سخنا مزيان هكا، غنحيدوهم فوق العافية. غادي نديرو داك الجيلاتين ديالنا فيه دابور، هو الاول نخلطو شويه حتى يذوب داك الجيلاتين، نحيدوه ولا نخليوه يبرد، لانه هو اللي غادي نديرو به لاموس، لاموس وفرومبواز. لاموس خصو يكون بارد، ما خصوش يكون سخون. دابا نديرو عاوتاني لا كريم شونتي، نطلعو لا كريم شونتي ديالنا. كما قلت لكم محتاجين 20 سيليلتر، يعني 200 غرام ديال لا كريم ليكيد، وغادي نطلعوها بالروبو. سي كريم شونتي. عاوتاني غادي نديرو مغروفة ديال السكر كلاصي، مغروفة كبيرة شوية، مغروفة السوب ديال السوبا. نطلعو لا كريم ديالنا، معنا تشوفو مغروفة ديال السكر كلاصي. حتى في لا كريم الاولانية راه درتها، غير ما بينتهاش في الفيديو صافي. ها لا كريم ديالنا طلعت، ها كيما هكا ورا طالعة. فوالا الفرومبواز ديالنا اللي وجدنا توت راه حتى هو راه برد. دابا غادي نميلونجيهم، نخلطوهم بجوج. هانتوما كتشوفو راه دوزتو في باسو في واحد الصفاي باش زولتلو ديك الزريعة ديالو، كاين فيه واحد ديك الزريعة زولتها، دوزتو في باسواغ في واحد الصفاي. دابا نخلطوها لاموس دو توت، لاموس وفرومبواز. نخلطو مزيان. بغيتو تشوفو معايا، نديرو الكمية كلها، نديروها نخلطوها مع لا كريم. ها هي مخلطة هكا مزيان، مبقاتش انا لا كريم فيها بيضة، مبقاش فيها الكلور ابيض، مبقى فيها والو، يعني كلشي مخلط مزيان. دابا ناخدو الكاطو ديالي اللي خليناه في الفريغو يرتاح، ونديرو عليه لاموس وفرومبواز. تا نيطاليوه بحال اللي درنا قبيله لاموس والشوكولا بلون. لا ميمش نديرو كيف كيف اللاموس ديال الفرومبواز حتى هي. وعاوتاني غادي نديروه في الفريغو يرتاح 2 ساعات، يعني شاك فوا كل مرة خصنا نخليوه يرتاح
باش تشد. دابا غادي ندوزو غنوجدو الوجه، واحد واحد الوجه ديال الفخومبواز. يعني يكون بحال كوم ان كلاصاج، بحال الكلاصاج غادي يكون عندنا، ماشي سي با ان كلاصاج مي كوم ان كلاصاج. نديرو فخومبوز ديالنا في واحد كاسرونة هكا، ونديروه يسخن مزيان. محتاجين السكر، نديرو السكر 100 غرام ديال السكر عليه. فوالا، خليه حتى يسخن مزيان. فوالا هو كتشوفو راه سخن مزيان دابا. نحيدوهم فوق العافية. دابا غادي نزيد جيلاتين محتاج 3 ديال الوراق ديال الجيلاتين. غادي نطحنو دابا، غادي نطحنو ميكسيه بهاد الروبو، ومن بعد ندير الوراق ديال الجيلاتين نحيد منهم الماء، نحيدو منهم الماء. نعصروهم مزيان. ونطحن هادشي هادا، نطحنو مزيان. ابخي ناخد واحد الصفاي، ونصفي ديك الزريعة ديالو، ديك الزريعة الصغيرة، يعني نصفيه. كما كتشوفو معايا. يحاولوا تريكوبيريو ماكسيموم ديال الفخومبواز لي في لي جو ديال الفخومبواز وهادي. فوالا كما كتشوفو هو يتصفيو مزيان داكشي هداك. دابا نخرجو الكاطو ديالنا اللي عندنا في الفريغو، راه برد راه، ونديرو فوق منو الفخومبواز اللي عندنا. هاد الفخومبواز، هاد الكولي دو فخومبواز نديروه فوق منو كما كتشوفو معايا. يعني عامل بحال الكلاصاج، غتكون واحد الطبقة على الوجه، تكون وغيكون عندنا على 4 ايطاج. يعني كاينه ايطاج الاول كاين لا داكواز، ايطاج الثاني كاين لا موس وشوكولا، ايطاج الثالث كاين لا موس وفخومبواز، ايطاج الاخراني الوجه ديالو كاين لا فخومبواز، كولي دو فخومبواز، سي ان كولي دو فخومبواز. كما كتشوفوا ابخي نديروه في الفريغو يرتاح واحد نص ساعه ديال المكانه ونخرجوه. كنتمنى يكون الكاطو ديالنا عجبكم. ها هو كما كتشوفوا معايا، تبارك الله. كنتمنى تجربوه، يعجبكم بزاف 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 بزاف. وما تنساوش تابوناو، وكنستناو التعليقات ديالكم. السلام عليكم.